السلام عليكم ورحمة الله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راح نهضروا على un point très important في les contre-bielles. هذوما les contre-bielles اللي يجوا في les pistons خاوتي. هادي bielle كيما هاد le cas، un client جاني عنده تقربع بزاف في الموتور، لقيت les deux bielles هذوما، les deux contre-bielles، le deux trois مقلوبين. Bon، ابسط حاجة خاوتي، كاينه هنايا un chiffre numéro كيما راكم تشوفوا 3 numéro 4. ما نقدروش نحطو numéro 3 في ال 4 ولا numéro 4 في ال 3، محال. معليش كي تغيب لكم كاع خاوتي، معليش، نقولوا هذه soi-disant ما فيهاش numéro، ما فيها والو، نرفدوها كيما راهي ونحطو وين، parce que la plupart ها كيما هذه كي نحطوها ماشي بلاصتها. كيما راكم تشوفونا كاين jeu هنايا ما تلصقش مع اختها، راكم تشوفوا هذا ال jeu هذايا. بصح كي نحطوها مع 3، مع 3، شوفوا كيفاش تغلق ال jeu تاع سوا سوا مع اختها، يغلق هذاك ال jeu هذاك. صافي، كاع la plupart فيهم un dessin هنايا، فيهم دروس لازم تطيح مع اختها، sinon ما تدخلش. ها لو كان نديروها تانيك في numéro 2 ما تطيحش، راكم تشوفوا. هذه ابسط حاجة تخليك ما تغلطش، ما تروبيريهاش، ما فيهاش numéro، ما فيها والو، ما تقدرش تغلط. Juste si حطها كيما راه، اذا جات بلاصتها هذيك هي، ما جاتش في بلاصتها كيما هنايا le cas هذا ما تدخلش، معناتها ماشي بلاصتها. هكذا خاوتي، هذا مكان، والسلام عليكم ورحمة الله.